الخوت هادشي اللي دارت ابتهال زعما شيء عادي، ما فهمتش صراحة ما هذا التمجيد والتكبير والاجلال والتعظيم اش هادشي زعما كامل. مثال للمراة الحرة المغربية الحرة، زعما النساء ديالنا حنا ولا النساء ديال هذاك اللي تيقول هادشي، زعما هو مراتو راه ماشي حره، هو مراتو داير لها النقاب ودخلها للدار وجالسه ماشي حره، زعما هذيك هي اللي حره، اللي هي موظفة في مايكروسوفت بعد واحد 15 شهر. كلشي عارف باللي مايكروسوفت كتساعدهم، كلشي عارف باللي مايكروسوفت كتصاوب لهم يعني البرامج باش يخدموا، تيبرمجوا لهم وباش انهم يساعدوا في هذا الشيء ديال الابادة، كلشي عارف هذا الشيء. ولكن هي بعد 15 شهر الحمد لله فاق الضمير، ومزيان يفيق الضمير بعد 15 شهر وبعد مئات الالاف ديال الدولارات في ال compte bancaire، عادي جدا انه يفيق الضمير، ماشي مشكل يفيق الضمير معطل، لانه كنشوفوا عادي جدا الناس في العالم كامل كتلقاهم ملحدين ولكن مع القضية. كتلقاه مثلا من LGBT، يعني lesbienne ولا gay ولا ما عرفت شنو، كتلقاه ماشي مشكلة مع القضية وكيخرج في مظاهرات عادي. كتلقاه يهودي كاع، يهودي ابا عن جد، وكتلقاه ضد قيام ديك الدولة المزعومة ومع الفلسطينية، وعادي عادي عادي. ولكن حنايا المراة عندنا ضعف من ايام عهد التميمي وداك الشيء، ضروري عندنا المراة دارت شي حاجة خصنا. ملي بدا هذا الشيء في الشهور ديالو الاولى، بزاف ديال الرجال فقدوا مناصب ديالهم في العالم كامل، في شركات كبيرة.